مساء الخير les gourmands، ça va؟ vous allez bien؟ اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي نحبوها كامل وما تخطيناش في رمضان، المطلوع، المطلوع traditionnel بالسميد. اليوم درت لكم la recette نتاعنا اللي نديروها عندنا بالسميد، غير بالسميد نعجنوه ويجي بزاف بنين. Alors واش نسحقو؟ نسحقو واحد 2 كيلات، la quantité اللي تحبي ديريها. انا درت 2 كيلات هكا نتاع سميد بزاف رطب، la semoule extra fine ولا fine، l'essentiel يجي رقيق ورطب. انا 2 كيلات هادو خرجوا لي ثلاثة مطلوعات برك. نتوما ديروا la quantité اللي حبيتو. L'essentiel واش زدتلو؟ زدتلو 3 cuillères à soupe نتاع زيت زيتون، ولا تقدروا ديروا زيت عادي normal، de préférence ديروا زيت زيتون مليح. زدتلو petite cuillère، l'essentiel الملح ملحو على حسب الذوق، l'essentiel ملحو على بالكم هو خبز مليح يكون فيه الملح. انا درت petite cuillère à café نتاع الملح والزيت، راني قلت لكم 3 cuillères à soupe تاع الزيت، درت زيت زيتون. وبسست كامل هاد السميد، دخلت الزيت مع السميد مليح. Voilà، وهنا نجيبو الماء tiède، ماشي بارد مليح ماشي سخون مليح، ونرشو غير بشويه. كيما على بالكم السميد الرطب ولا la semoule extra fine ما تحبش بزاف الماء au début. Alors في البدايه نديرو الماء غير بشويه، غير نرشو باش نجمعو juste la pâte. ما ترشوش، ما ديروش الماء ضربه واحده. اذا درتو الماء ضربه واحده في السميد الرطب ما يزيدش يشرب، ما تعطيلوش الوقت باش يشرب après، و même في العجين يجيكم بزاف واعر. Alors رشو غير بشويه، غير باش تجمعوا هذيك la pâte. كما راكم تشوفوا راني ندير غير بشويه، دات لي واحد كيله هكاك، peu importe الكيله، l'essentiel ترشي حتى تحصلي على la pâte. Voilà كيما هذه ماسكه روحها شويه. نخليوها ت reposer قيس 10 minutes. نتوما في هاد العام هذه l'étape تقدروا ديروها الصباح، ديروا la pâte نتاعكم dans un sac en plastique، والعشيه تكملوا ديروا la levure، تدخلوا له la levure وتعجنوا. في la levure درت ملعقه كبيره نتاع خميره الخبز، زدت ملعقه كبيره نتاع le sucre باش نعاونوها تطلع، نزيدو شويه نتاع الماء دافي، ما يكونش بزاف سخون ما يكونش بارد، دافي normal. نخلطو ونخليوها تخمر à côté هكا باش كي نجيو نعجنو تكون واجده. Je mélange، درت لها شويه نتاع الماء الدافي، je mélange، يدخلها هذاك السكر ونخليها. كما قلت لكم تقدروا ديروا la pâte الصباح ولا عشيه، ديروا هاد المرحله، ديروا la levure، تعجنوا وتدخلوا la levure غير بشويه هكاك ثاني يجيكم مليح. Voilà la pâte نتاعي بعد ما خليتها ارتاحت شويه واحد 15 minutes، عجنتها كيما راهي ما زدتلهاش الماء، نعجنوها هكاك juste نمشيو شويه هذاك السميد. شوفوا الطريقه كيفاش راني نعجن. J'ai pas utilisé ال pétrin باش نوري لكم العجين اللي ما عندهاش ال pétrin ولا ما عندهاش le robot en général، تعجن بيديها normal. لا بعد ما عجنت هذيك العجينه واحد 15 minutes، دروك الخميره راهي واجده، juste je rajoute الخميره ونزيد نعجن. شوفوا le geste راني ندير فيه، نسيي ندخل الخميره في العجين غير بشويه، ما نزيدوهاش ضربه واحده، نزيدوها juste شويه شويه ومن بعد نكملو نعجنو. كي تشوفوا. هذاك السميد، هذيك la pâte شربت كاع هذيك الخميره، تقدروا تزيدوا ثاني. voilà روحوا لها غير بشوية، ندخلوا لها غير بشوية وتجيكم la pâte هايلة. voilà بعد ما عجنتها مليح نشكلوها كريات. انا قلت لكم خرجت لي 3 مطلوعه. voilà جبت شوية نتاع la farine، نحليو هذاك المطلوع، ماشي بزاف رقيق ماشي بزاف كبير، ولا ديروا papier cuisson باش هكا للمبتدئات اللي ما يجيهم شوية واعر، ديروا papier cuisson، ديروا له شوية نتاع la farine. voilà وخليوه يخمر، نخليوه يخمر. mais في التخمار ما تخليوش بزاف بزاف، juste il commence هكا يخمر شعلوا الطاجين وبداو بالاولى، parce que déjà تبداو بالاولى تخليو الوقت الاخرين. ça veut dire اذا خليتو حتى يخمر كامل، كي ديروا الاولى الزوج الاخرين ولا اللي باقى لكم يخمر بزاف، وهكاك ماشي مليح، ما يجيكمش مليح المطلوع. يحب يخمر mais ماشي بزاف. غطيوه وخليوه في مكان شوية دافي. بعد ما خمر هذاك المطلوع شعلت طاجين تاعي على نار متوسطه وخليته كي يولي احمر من التحت، نسيو نقلبوه غير بشوية. après تقدروا كي احمر من التحت تقدروا après تنحيو هذا ال papier cuisson. شوفوا كيفاش راني نقلب فيه غير بشوية. voilà نقلبوه ونخليوه يحمر ثاني بالجهة الاخرى. bien sûr ما نساوش الجوانب ثاني نطيبوهم. انا راني نطيب في la plaque، c'est un peu difficile، نتوما في الطابونه يجيكم ساهل. voilà شوفوا كيفاش ولا. اذا حبيتو يجيو حمر بزاف تقدروا تدهنوه هكا شوية نتاع le beurre ولا تاع بزيت زيتون يجي احمر. شوفوا كيفاش خرج لي هايل يشهي، franchement خرج لي يشهي ما شاء الله. انا ندهنو بزيت زيتون هكا دير يما كي يخرج هكاك سخون، ندهنوه بشوية تاع زيت زيتون باش نعطيلو شوية petite brillance هكا. et voilà المطلوع تاعنا واجد. شوفوا دروك نوري لكم في الداخل كيفاش، راني ما كوبيتوش مليح. voilà بالسميد بلا فرينه، شوفوا كيفاش جا بزاف بنين. j'espère bien تسيو la recette les amis، على بالي بلي تعجبكم، surtout اللي يحبوه غير بالسميد ما يحبوش هذاك تاع la farine ولا le four. هذا هو المطلوع traditionnel نتاعنا. voilà خرج بزاف هايل les amis. j'espère bien تسيو la recette. اذا عجبتكم ما تنساونيش ب un j'aime، وكتبوا لي في les commentaires اذا عندكم des questions ولا ما فهمتوش كاش حاجة، كتبوا لي في les commentaires، انا نريبوندي لكم rapidement، ما تخافوش. voilà انا نقول لكم à la prochaine les amis، صحة فطوركم، تهلاو لي في رواحكم، bye bye.